راهم معايا في هذا ال live، كنتبع لهم هاد الورده، هما ما شاء الله زوينين. شيماء كتقول، شيماء محمد كتقول ام احمد الشفاره، لان راني عندهم في الدار ديالهم وكنصور هاد الورود. إيه تسمحي لي شيماء محمد، سمحي لي سرقت لك الورود ديالك، سمحي لي، عجبوني بزاف ما قديتش نوقف قدام هاد الجمال بلا ما نشاركو مع المشاهدين والمتتبعين ديالنا، الله يحفظهم. هي الروعة. هنا تشوفي في هذا الشيء، كتشوفي خلق الله سبحانه وتعالى اللي حيا هاد النباتات كلها بهذا الجمال، وكتعطي هذا الورود. واش ما قادرش انه يحيي العظام وهي رميم، اللي كيقولوا الكفار، يقولوا من ذا الذي يحيي العظام وهي رميم. قال لهم شكون اللي صعيب، واش النشأة الأولى ولا أنني نعاود لذاك الشيء؟ راه النشأة الأولى هي اللي واعرة. هاد الورود واش دابا منين تغرسوا، منين أول مرة كينبتوا اللي واعر، ولا منين نقطفوا حنا واحد الجزء منا ونديروه في واحد الإناء فيه التراب ونخليوه ينبت؟ شكون اللي ساهل؟ واش منين نهزوه؟ شكون اللي واعر؟ واش منين نهزو واحد الكوت، واحد المشتل منا ونغرسوه، واحد الشتله منا ونغرسوها في اناء ونسقيوها بالماء وتنبت، ولا النبتة ديالها الاولى منين خلقها الله سبحانه وتعالى؟ راه النبتة ديالها الاولى هي اللي كانت عظيمة. سبحان الخلاق، سبحان البديع اللي ابدع في خلقه. ولله في شأنه ولله في خلقه شؤون سبحانه وتعالى، عظيم القدرة، عظمة الله سبحانه وتعالى الواحد القهار. هذه النخلة كانت غير علفة قلعتيها بالتمر، ومن بعد حطيتيها في إناء وشوفي كي رجعت، ما شاء الله. انت كان عندك حاجة ملموسة، كانت عندنا علفة ودرناها في التراب ونبتت، ولكن أول الخلقة ديالها الله سبحانه وتعالى خلقها من عدم، قال لها كوني فكانت، سبحانه وتعالى علوا كبيرا. سبحان الله العظيم. شكرا على الحضور ديالكم، شكرا تبارك الله. بغيت نشارك معكم هذه النباتات، هذا المشتل الرائع اللي كاين في الباركون ديال الام ديالي اللي كتعتني به، هي الاخت ديالي، هي اللي كتعتني به بزاف تبارك الله عليها، وعندها مع هاد النباتات شحال ما عطاتهم شحال ما عطاوها اكثر، كيفرحوا. شوف دابا هادو راهم فرحوا، هادو فرحوا بالاعتناء ديال الاخت ديالي، عطاوها المقابل، عطاوها هاد الوريدات هما، انا كنعطيهم للمتتبعين ديالي. شفتوا ما شاء الله، شفتوا هي قريب توصل للارض، كبرت من كثرة الاعتناء ديال الاخت ديالي بها، كبرت رجعت هكا. وهذا هاد الصبار ها هو بهذا الشكل عاوتاني، وهاد النخيل، هذه النخلة ها هي، وهذيك النخلة ديال التمر، هذيك الشيبة ما شاء الله، الشيبة دابا راها يابسة، نقربها لكم تشوفوها. ها هي الشيبة ما شاء الله. هي دارت وحده هنايا عاودنا كبر لها بزاف، عمر لها داك الاناء فاش كانوا، راه دارتها هنا تنقلها ومن بعد غير ديرها في شي اناء اخر باش تنبت ما شاء الله. النخلة كبرت والديشه ولات ما شاء الله. شكرا لكم الاحباب، شكرا، الله يحفظكم.